وهنبدأ في منظومة نقل الحركة بأول جزء فيها وهو القابض. القابض وظيفته فصل ووصل الحركة ما بين المحرك وأجهزة نقل الحركة. اتكلمنا عن أجزاء المحرك بالكامل، واتكلمنا عن نظرية تشغيل المحرك نفسه، ولما المحرك ابتدى يحول الطاقة الحرارية إلى طاقة حركية وصلت الحركة لغاية الفولام اللي هو ترس الحدافة. القابض بيبقى راكب على ترس الحدافة عشان ياخد الحركة من المحرك يديها لباقي أجزاء نقل الحركة. أنواع القوابض: عندي قابض احتكاكي مفرد القرص، قوابض احتكاكية منها مفرد القرص ومزدوج الأقراص ومتعدد الأقراص، وعندي قوابض كهرومغناطيسية، وعندي قوابض هيدروليكية. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن القابض الاحتكاكي مفرد القرص اللي وظيفته فصل ووصل الحركة ما بين المحرك وأجهزة نقل الحركة عند بدء حركة السيارة من السكون، تغيير السرعات عند إيقاف السيارة مع استمرار دوران المحرك. أجزاء القابض: أول جزء من أجزاء القابض هي دواسة القابض. بعد دواسة القابض اللي بتكون على شمال السائق، بعد الدواسة بيبقى عندي سلك واير، وهي وسيلة نقل حركة ما بين الدواسة لباقي أجزاء الدبرياج، يا إما بيبقى عندي ماستر دبرياج، يا إما وسيلة هيدروليكية بنقل بيها الحركة عن طريق ماستر دبرياج، ماستر عند الدواسة وماستر عند القابض، يا إما عن طريق سلك واير وهي وسيلة نقل حركة ميكانيكية. أول جزء بعد الدواسة سلك الواير. بعد سلك الواير عندي شوكة العزل. شوكة العزل اللي هي الفرش اللي احنا شايفينه ده، تمام، بياخد الحركة من سلك الواير يديها للجزء التالي وهي الفحمة أو البلية. بعد كده عندي ديسك، بعد كده عندي اسطوانة، وبعدين الحدافة وعمود القابض. دي كلها أجزاء الدبرياج. مكانه بيبقى بعد المحرك وقبل صندوق تروس السرعات. مكانه بعد المحرك وقبل صندوق تروس السرعات، متثبت على ترس الفولام اللي هو الحدافة. دواسة بتاعتي سلك واير، شوكة، بلية، ديسك. أجزاء الديسك: غطا الديسك، ريش أو روافع، قرص ضاغط، وبينهم يايات ومحور ارتكاز. بينهم يايات ومحور ارتكاز. غطا ديسك، ريش أو روافع، قرص ضاغط اللي هي بيقولوا عليها بلاطة الديسك في السوق، وبنحاول نقول لكم معظم الأجزاء المتاحة لينا علشان لو سمعنا الكلام بصيغة تانية قدام حد نبقى برضو عارفين هو بيقصد ايه. عندي مسامير محور الارتكاز بتبقى ما بين الريش وما بين القرص الضاغط علشان الحركة ما بينهم تبقى عكسية وهيبان أثناء التشغيل. بعد كده اسطوانة القابض أو قرص القابض أو اسطوانة الدبرياج اللي احنا شايفينها دي. اسطوانة الدبرياج فيها مراود اللي بيتقال عليها في السوق مشرشر عشان بتبقى راكبة على عمود القابض. فيها سوست، كل الأجزاء دي في السرة علشان تمتص الصدمات أثناء عملية وصل الحركة. بعد كده التيل بتاع اللي هي بطانة الاحتكاك، وهي مصنوعة من الاسبستوس وبتبقى راكبة عندي على الاسطوانة عن طريق مسامير برشام بعد ما اعمل لها عملية تخويش. في فتحات موجودة عندي في الاسطوانة اللي احنا شايفينها دي. الفتحات دي اثناء الدوران الفتحات دي بتعمل عملية تهوية، لانه قابض احتكاكي بيولد حرارة، فاثناء دورانه بيطلع هواء علشان يعمل لي عملية تبريد لاجزائه. بطانة الاحتكاك بلاقي فيها فراغات اللي احنا شايفينها دي عشان الاحتكاك بتاعي بيطلع رايش، فبيخش يبات ما بين الاماكن الرفيعة دي بحيث ان هو ما يزودش نسبة التآكل لو فضل موجود على الاسطوانة. الطوق او الاطار اللي راكب عليه بطانة الاحتكاك ما بيبقاش حتة واحدة. الاطار المعدني ده ما بيبقاش حتة واحدة، بيبقى كذا شريحة علشان يبقى بينهم خلوص علشان لو حصل تمدد الاسطوانة عندي ما تتنيش. بعد كده عمود القابض اللي احنا شايفينه ده اللي هو بيقولوا عليه عمود الدريك. عمود القابض اللي بيتقال عليه عمود الدريك بيبقى فيه جزء المسلوب ده راكب على ترس الفولام اللي هو الحدافة، والجزء الثاني بيكون راكب عندي على صندوق تروس سرعات عن طريق كرسي رمان بلي، اخره في ترس داخل جوه صندوق تروس سرعات. لما نيجي نتكلم على نظريه تشغيل
بقول انا هجمع اجزائي اهي، وادي الاسطوانه، وبيبقى موجود عندي هنا البليه، تمام، وبتبقى عمود الدريك بيكون مخترق كل الاجزاء دي. هنشرح نظريه التشغيل بتاعتي على قطاع علشان تبان اكتر، وبعد كده هنقدر ندعم شغلنا بشغل على وسيله تعليميه اللي هي الشاشه. عندي نموذج قطاع دبرياج كامل موجود، كل بس الاختلاف ما بينه وما بين الاجزاء اللي احنا شرحناها، ودي حاجه طبعا هتكون مفيده لينا. عندي هنا ريش الديسك، هنا روافع الديسك، يعني احنا لما قلنا على الاجزاء قلنا ريش او روافع، فهنا عندي الريش ادينا شفناها اهي، وادي عندي الروافع اللي موجوده عندي، تمام. لما اجي اتكلم بقى عن اجزاء القطاع بعد التركيب، يبقى عندي حدافه، بعد الحدافه اسطوانه القابض، القرص الضاغط، ريش او روافع، البليه والشوكه او الفحمه والفرش. نظريه التشغيل بتاعتي بتقول حاله فصل، احنا هنا شايفين يا جماعه الدوران، الهيكل اللي قدامي او النموذج ده بيقول ان هنا عندي المحرك اللي هو عمود المرفق، وهنا عندي عمود القابض اللي احنا شايفينه بنقول عليه داخل الفتيس او صندوق تروس سرعات. المجموعه كلها بتلف مع بعض لان دي حاله وصل. هنفصل، هنقول عند الضغط على دواسه القابض بحرك الشوكه، شايفين يا جماعه الشوكه اهي تتحرك، الشوكه تحرك البليه، الشوكه تحرك البليه، البليه مكانها على الروافع، البليه تضغط على الروافع او الريش. هنلاقي ان انا بسحب القرص الضاغط اللي هو البرتقاني ده، شوف بيتسحب ازاي للداخل، بيتسحب ضد ضغط الياي، بيتسحب ضد ضغط الياي، فبتصبح الاسطوانه حره الحركه. في الوقت ده المحرك بتاعي بيلف، والاقي امسك كده يا مجدي، المحرك بيلف اهو، ده المحرك بيلف. اما الجزء اللي هو داخل صندوق تروس سرعات بالاسطوانه وعمود القابض وصندوق تروس سرعات، في الحاله دي بيبقى واقف. اصبح كده ان القابض فصل الحركه ما بين المحرك وما بين صندوق تروس سرعات، والجزء قدامي طول ما انا دايس. لما اجي اسيب، لو نلاحظ كده هنسيب بالراحه عند عمليه الوصل، برفع القدم من على الدواسه يرجع سلك الواير مكانه، ترجع الشوكه مكانها، ترجع البليه مكانها، يقوى الياي على ارجاع القرص الضاغط مكانه. بصوا يا جماعه القرص الضاغط انا بشيل بيرجع مكانه، فيحصر الاسطوانه بينه وبين الحدافه، فتدور المجموعه كلها كوحده واحده، شايفينها اهي، بيدور معايا المحرك مع صندوق تروس سرعات. يبقى انا كده عملت وصل للحركه. يبقى انا عندي القابض وظيفته فصل ووصل الحركه، قلنا الاجزاء بتاعتي بالكامل، قلنا وظيفه كل جزء ايه، شفنا الاجزاء على الطبيعه، شفناها على نموذج، شغلنا الدبرياج في عمليه الفصل، وشفنا ان احنا ثبتنا الحركه ما بين المحرك وما بين صندوق تروس سرعات وفصلناها، وشرحنا عمليه وصل الحركه وخليناهم كلهم يلفوا مع بعض كوحده واحده. هيبقى فاضل لنا الجزء اللي هو على الوسيله التعليميه اللي فاضله علشان نبقى شفنا كل حاجه على الطبيعه. نتكلم عن اجزاء القابض زي ما قلنا، مكانه على الحدافه، اول جزء بيركب الديسك وبيتربط على ترس الحدافه وبيلف طول ما الموتور عندي بيلف معاه، تمام كده. هنيجي نتكلم عن تاني جزء، اسطوانه القابض اللي فيها السره، فيها مراود وفيها عندي يايات لامتصاص الصدمه، وعندي بطانه الاحتكاك اللي هو تيل الاسطوانه. الديسك بتاعي غطى الديسك، بعد غطى الديسك القرص القابض، وعندي بعد كده الجزء الثالث ريش او روافع بينهم محاور ارتكاز. ادي الشوكه وادي البليه او الفرش والبليه او الفحمه، بتركب عند الاسطوانه على القرص الضاغط بين الحدافه وبين الديسك. بعد كده بربط عندي الديسك على ترس الفلام اللي هو ترس الحدافه مع استخدام العدد المناسبه ومراعاه وسائل الامن والسلامه. ادي الريش بتاعتي اللي عليها البليه، والطرف الثاني بيبقى متوصل بالقرص الضاغط وبينهم محاور ارتكاز. بعد كده ببتدي ان انا اشوف عندي حركه الريش لما البليه تضغط عليها، زي ما احنا شايفين البليه بتضغط على الريش، الطرف الاخر بيبتدي يسحب القرص الضاغط. ادي مجموعه القابض عندي كامله. الجزء اللي نور اصفر ده اللي هي المراود اللي موجوده في عمود القابض، والجزء الثاني المراود اللي موجوده في الاسطوانه. يبقى كده الاسطوانه بتاعتي اللي التيل بتاعها هيشتغل دلوقتي هينور لي بالنور الاصفر ده تيل الاسطوانه. كده الاسطوانه كلها راكبه على عمود القابض زي ما احنا
شايفين. وادي عندي عمود القابض كله اهو، اللي هو مرتكز على الحدافه من طرف، والطرف الاخر داخل صندوق تروس السرعات. ادي الشوكه دي عند الريش او الروافع، وادي الفرش او الشوكه، وادي البليه كانهم جزء واحد. نظريه التشغيل لما نيجي نشتغل دلوقتي هنلاحظ عندي الجزئيه اتحرك عندي الفرش، داس على البليه، سحب عندي القرص الضاغط، بقت الاسطوانه حره. هنشوفها كده بالراحه خالص. الراجل بيقول لي في محور ارتكاز يدي حركه عكسيه. ركز بقى معايا، ودي اليايات اللي بتتحرك القرص الضاغط ضدها. لما بتتحرك عندي الشوكه حركت البليه، سحبت القرص الضاغط، الاسطوانه حره اهي. دي فصل الحركه. لما شلت رجلي رجعت تاني ولفت مع بعض كانها وحده واحده. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن صندوق تروس السرعات. صندوق تروس السرعات مكانه بيكون بعد القابض، وظيفته اعطاء السرعات المناسبه للسياره على حسب متطلبات السائق والطريق. انواع صناديق تروس السرعات: عندي صندوق تروس سرعات انزلاقي، صندوق تروس سرعات دائم التعشيق، صندوق تروس سرعات فلكي اللي هو الاوتوماتيك. هنتكلم النهارده عن صندوق تروس السرعات الانزلاقي ودايم التعشيق اللي هما الميكانيكيه. هناخد عندي النوع اللي قدامي صندوق تروس سرعات دايم التعشيق. زي ما احنا شايفين بيبقى عباره عن جسم خارجي، وعندي جوه عمودين، عمود توزيع وعمود رئيسي. عمود التوزيع اللي موجود عندي فوق ده، والعمود الرئيسي اللي موجود عندي تحت. كويس. لما نيجي نتكلم عن باقي الاجزاء بلاقي عندي اعمده انزلاق. دي اعمده انزلاق. اعمده الانزلاق بتكون متصله بروافع اللي احنا شايفينها، والروافع بتكون بايته عندي في البرميل اللي قدامي او الهلاله اللي قدامي دي، اللي بتكون ماسكه عندي في الترس عشان تحرك الترس في الاتجاه اللي انا عايزه. عندي صندوق تروس سرعات دايم التعشيق، بلاقي فيه عندي ترسين موجودين في العمود التوزيع اللي تحت متثبتين مع العمود الرئيسي. دول دايم التعشيق ما بيسيبوش بعض، التروس دي ما بتسيبش بعض. كويس. موجود عندي ترس على اليمين وترس على الشمال. بيركب عندي الترسين دول على جلبة على العمود التوزيع، علشان خاطر ممكن يلف حر ويثبت عند العمود زي ما احنا شايفين. الحركة بتاعتي ده في وضع الحياد، بلاقي الحركة جاية من المحرك داخلة عن طريق عمود القابض، بتحرك عندي العمود الرئيسي، بلاقي عندي التروس بتتحرك، انما مفيش حركة رايحة للكردان. ده اسمه وضع الحياد او وضع المور. على طول الفتيس بيلف زي ما احنا شايفينه كده. لما اجي ادي غيار هنلاحظ كده بحرك عصا تغيير السرعات. عصا تغيير السرعات بتحرك عندي اعمده الانزلاق زي ما احنا شايفين عشان تديني الغيارات. هاخد السرعه الاولى، بحرك عندي عصا تغيير السرعات، عمود الانزلاق اتحرك، ابتدى عندي البرميل اللي ماسكه فيه الهلاله يحرك الترس، خد من الترس اللي موجود عندي على الجلبه، وهاجي الف الاقي المجموعه كلها بتلف حوالين بعض. طبعا كلنا عارفين ان السرعه الاولى والخلفيه اعلى تروس بتديني تخفيض. لازم يبقى عندي تخفيض داخل صندوق تروس سرعات علشان خاطر بحرك العربيه من وضع ثبات، فبحتاج عزم ويكون السرعه عندي قليله. تلاحظ كده اللف بتاعي اللي جاي من المحرك بيلف اسرع من اللف اللي رايح عند العمود الكردان. بعد كده برجع لوضع المور تاني. بعد كده باخد الغيار التاني. الغيار التاني بلاقي عندي الترس اللي انا باخد منه الحركه بيصغر، والترس اللي انا بديله الحركه بيكبر عشان السرعه عندي تزيد والعزم عندي يقل. هنا بنلاحظ يا جماعه كده ان هنا السرعه ابتدت تزيد. بعد كده برجع لوضع الحياد تاني، بفك تعشية السرعه التانيه واخد السرعه التالته. شوف انا اتنقلت لعمود انزلاق تاني مختلف. انا كنت باخد من عمود الانزلاقي ده اتحرك عندي الترس مره يمين ومره شمال، يبقى في عندي حركه للعمود ده، مره يمين تديني سرعه، مره شمال تديني سرعه، وفي النص بيديني وضع الحياد او وضع المور. خدت عندي السرعه الثالثه زي ما احنا شفنا، بلاقي بتبتدي السرعه الداخله بتقرب قوي حركتها للسرعه اللي خارجه، لان العزم بتاعي بيقل والسرعه بتاعتي بتزيد. برجع لوضع الحياد بتاعي
واجي اجيب السرعه الرابعه. شايفين يا جماعه الحركه؟ يبقى الهلاله دي حركت الترس ده مره، خد السرعه الثالثه، بعد كده رجعت مور، راحت المره الناحيه الثانيه اللي احنا قلنا يمين وشمال. كل هلاله من دي او كل رفعه ماسكه ترس بتحركه حركتين، يا اما يمين زي ما احنا شايفين يا اما شمال، تاخد هنا غيار وتاخد هنا غيار، ارجعه تاني في النص يديني وضع الحياد بتاعه. يبقى انا هنا باخد السرعه الرابعه بتاعتي زي ما احنا شايفين كده، دي السرعه الرابعه اللي هي تعتبر المباشره اللي احنا بنقول عليها الدريك، اللي داخل قد اللي خارج يا جماعه، اللي داخل قد اللي خارج، يبقى السرعه اللي داخله قد السرعه اللي خارجه. بعد كده بمور وعايز اجيب مرشدين، لازم حركه المرشدين تكون مختلفه عن حركه الغيارات، يا اما بيبقى عندي سوسته تحت، يا عندي سوسته فوق، يا عندي سوسته على الجنب. لازم يختلف معايا غيار السرعه الخلفيه عن غيارات التعشيق العاديه عشان ما يجيش معايا اثناء السير بسهوله، لازم يبقى ليه وضع مختلف. عشان كده بضغط سوسته تحت وابتدي ان انا سوسته لتحت وابتدي اجيب السرعه الخلفيه، ابتدي اجيب السرعه الايه الخلفيه، سوسته لتحت وبجيب عندي الغيار بتاعي. بص هنا، بص الحركه، شايف صباعي، شايف ايدي، ادي ايدي اهي موجوده على الكردان وايدي دي موجوده على اتجاه المحرك. لو دي رجعت لورا دي بتلف لقدام، حركه عكسيه، حركه خلفيه، دي اللي هي المرشدين بتاعي. الزيت المستخدم هو زيت الفلفلين، مجموعه التروس محتكه ببعض ودايمه التعشيق محتاجه زيت. الزيت بتاعي هو زيت الفلفلين، وهو من الزيوت التقيله اللي مخصوص معموله لصندوق تروس سرعات ومعموله لتروس الاداره النهائيه في المحور الخلفي. عندي طبة تفريغ بتكون موجوده اسفل صندوق تروس سرعات، اما طبة الملء هنا بتقوم بوظيفتين. اول وظيفه ان انا بملى منها الزيت اللي موجود داخل صندوق تروس سرعات، بيتغير بالكيلومتر، مفيش حد يزود يا جماعه، يعني حته ازود بتاثر عمر الجزء عندي. انا لازم اتبع كتاب الصيانه واتبع كتاب الارشادات. قال لي غير على 10,000، بفك الطبه وافضي الزيت خالص، وبعد كده اجي احط الزيت من طبه الملء. طب طبه الملء فين؟ قال لي طبه الملء بتبقى موجوده عندي في الجنب بتاع الجربوكس. ليه مش موجوده فوق؟ قال لي اصل لو حطيتها فوق هقدر احدد كميه الزيت اللي موجوده ازاي، فبالتالي عملت طبة الملء موجودة منها طبة ومنها مقاس زيت، هي من نفسها طبة بفكها عشان احط الزيت، وفي نفس الوقت محدده لي مستوى الزيت داخل صندوق تروس سرعات. ما اقدرش احط نقطة زيت اعلى من مستوى الطبة، علشان كده الطبة اللي عندي بتاعت صندوق تروس سرعات وبتاعت المحور الخلفي تروس الادارة النهائية قايمة بوظيفتين. الوظيفة الاولانية بعيد منها ملء او بزود منها صندوق تروس سرعات، وفي نفس الوقت هي عباره عن مقاس زيت علشان ما يتخطاش عندي الزيت المستوى بتاعه. صندوق تروس سرعات بيكون موجود بعد القابض وفي اسفل السياره، ما اقدرش ان انا اعمل له طبه من فوق ومقاس زيت، فانا بعمل له الطبه بتاعه الملء منها طبه ملء ومنها مقاس زيت. بكده اقدر اقول ان احنا اتكلمنا عن صندوق تروس سرعات دايم التعشيق، قلنا الاجزاء بتاعتي بالكامل، قلنا عصايه تغيير السرعات، قلنا عندي الرافعه بتاعه روافع اعمده الانزلاق، عندي روافع التعشيق، وعندي البراميل اللي ماسكه فيها الهلالات وبتبقى ماسكه عندي في الترس عشان تحركه، وعندي عمود اللي هو موجود عندي من اعلى اللي هو العمود الرئيسي، ومن اسفل اللي هو عمود التوزيع. وخدت السرعات وهو صندوق تروس سرعات الاربع سرعات اماميه وسرعه خلفيه، وقدرت اعرف ان انا كل سرعه الغرض منها ايه. الاولاني بجيب منه عزم واقلل السرعه، الثاني بتختلف عندي احجام التروس عشان السرعات تزيد لغايه ما اوصل للسرعه المباشره اللي هي الدريك، اللي باخد منها اقصى سرعه بالنسبه للمحرك خارجه رايحه للمحور الخلفي. وقلنا ان موجود عندي المرشدين اللي هي السرعه الخلفيه وشفناها وعرفنا انها بتبقى في الغيارات مميزه، علشان ما اقدرش اجيب اي المرشدين وانا ماشي، لازم المرشدين يتجاب بطريقه معينه ومختلفه عن الغيارات للسبيل لعمليه السلامه والامان. وبكده نقدر نكون خلصنا صندوق تروس سرعات دايم التعشيق.